الاكسجين. قول. عايز اسال سؤال، يعني دلوقتي ايه اللي تم بالنسبه لي؟ يعني انت قلت انا عملنا شرحت فراغ لك كل حاجه بالنسبه يعني هي احنا عملنا الانف، وكان عندها غضاريف متضخمه جدا، عملنا فيها تصغير للغضاريف، مش استئصال ولا شيل ولا كلام من ده خالص. اللوز كانت عندك متضخمه جدا، شلناها. سقف الحلقه حصل فيه تجميل، اللهايه حصل فيها تجميل. عملنا حاجه اسمها شد العضلات الحلق. الكلام اللي هقوله لك ده كلام يعني زي ما بيقولوا ايه، تقريبا 90% 80% 70% من الحالات بنعمله. بس هي الفضل بتاع ربنا علينا ان مش كل حاله بنعمل فيها نفس الكلام بنسبه 100%. يعني لما اجي بعمل عندك تجميل الحلق، مش بعمل تجميل حلق زيك زي واحد، لا كل واحد بقدره زي ما بيقولوا، او بقدره زي ما بنقول. على قد بنشيل قد ايه، بنجمل قد ايه، بنشد هنا ازاي، بنرفع هنا ازاي. هي دي الحقيقه الصعوبه في الموضوع. مش الصعوبه في التجميل، لا. ولا الصعوبه في شيل اللوز، ولا الصعوبه، لا الصعوبه مش في الحاجات دي، الصعوبه في الحاله كلها على الجسم اللي قدامك. برافو عليك، على الجسم اللي قدامك. هي دي بالظبط.